خطوبة الفنانة العراقية أصيل هميم و10 معلومات عن خطيبها الشاب اللي أصغر من عندها. مرحبا متابعينا، جديد بالقناة خلي لايك واشتراك ويفعل الجرس حتى يوصلكم كل جديد. طبعا مثل ما نشرت بيجات العراقية وأغلب الإعلاميين العراقيين قالوا إنه زوجها إماراتي، بس ما طلع إماراتي، طلع الولد اسمه بكر ابن عميد جاسم من الرمادي وأصغر منها ب10 سنين. كل الناس أول ما سمعت إنه أصغر من 10 سنين وبدت عاد تنزل منشوراتها، معقولة تتزوج واحد أصغر منها ب10 سنين؟ ممكن البنية تتزوج أكبر منها ب10 بس أصغر. يعني الشارع العراقي قاموا يحجون الناس. انتم شو رأيكم بالفرق العمر اللي صار بيناتهم؟ وهل فعلا حقيقي مبين انه هو اصغر من عندها، لو بس كلام الناس حابين انه ترند ويحجون بيه انه هو اصغر منها وشكل وما راح يتفاهمون؟ وتعرفون ناس انتم تزوجوا اصغر من عندهم ومستمرين لحد الان او لا؟ اكيد اكتبوا بالتعليقات. واليوم راح ننزل لكم صورة الفستان كامل وصورها ويا ابوها وكل تفاصيل الحفلة نزلها لكم فيديو. اذا عجبكم الفيديو لا تنسوا اللايك واشتراك وتفعيل زر الجرس حتى يوصلكم كل جديد. اشوفكم على خير.